السلام عليكم. أنا غيدة الزهراني، بتكلم اليوم عن radiology أو vertebral column. طبعا أول شي خلينا نقسم ال vertebral column cervical, thoracic, lumbar, sacral, coccygeal. فبداية في cervical spine، radiograph تبع cervical spine أهم شي. هذا بالنسبة لللاترال. أهم شي نشوفه إنه نعد الفرتبرا، إذا كانت 7 تمام، الراديوغراف كويس نقدر نعتمد عليه. ثاني شي نتأكد من الألاينمنت ما حتكون بس في السيرفيكال سباين، حتكون في كل الفرتبرا. فإيش هي اللاينز اللي أشوفها لما أجي أتأكد من الألاينمنت؟ أول شي الانتيريور vertebral line والposterior vertebral line حتكون anterior و posterior vertebral body، والspinolaminar line، وكمان posterior spinous line. طيب في لاين زيادة اللي هو perivertebral soft tissue line. هو حيكون هنا، هذا الفارنكس، وهنا اللارنكس والتراكية، من ورا حيكون الإسوفاجس. اوكي، فبشوف هذا اللاين إذا كان في أي يعني ماسز أو يعني أشياء زايدة في الفارنكس أو حتى في التراكية، أشوفها من خلال هذا اللاين. بس هذا اللاين شوي تركي له، لأنه ممكن يجيني اكس راي وبشوف زي كذا الفارنكس مش موجودة. هل هذا معناته البيشنت ما عنده فارنكس مقفل يعني تماما ولا لا، هو موستلي كان بيبلع وقت الاكس راي، عشان كذا بتبان بهذا الشكل. هذا بالنسبة لعدد الفرتبرا اللي مفروض أشوفها. هذا بيشنت نط بمسبح وصقع في البيس. جاله نيك بين، جاي يشتكي من نيك بين. عملوا الاكس راي بس هو ايش كان عنده؟ ايش اسمه يا ربي؟ overriding shoulders اعتقد. نسيت الاسم، بس انه ايش الشولدرز تبعه كانت مرتفعة، فما قدروا يعني يشوفوا هنا في الصورة اللي على اليسار، ما قدروا يشوفوا غير 5 فيرتبرا، سيرفيكال فيرتبرا. المفروض هم يشوفوا 7، فحاولوا مرة ثانية، قدروا يشوفوا في الثانية 6 فيرتبرا. طبعا السكس فيرتبرا كان فيها ديسلوكيشن، وعرفوا المشكلة من هنا. كمان عندنا الأوبليك فيو أوف سي سباين. في الأوبليك فيو للسي سباين حنشوف الفورامين. الفورامين المفروض تكون same size. يعني مثلا الفورامين هنا نورمال، هنا والله كانت أضيق من الباقية، نبي نعرف نشوف إذا كان في فورامين ضيقة، هل بسبب تيومر، هل بسبب arthritis، حتى ممكن ميتاستاسيس اللي هو. المهم إنه نقدر نشوفه عشان يعني الكومبليكيشنز لها إنه يحصل entrapment للنيرفز اللي طالع من الفورامين. كمان عندنا الأوبن ماوث أودونتويد فيو، حنشوف فيه بس C1 والC2. C1 حنشوف اللاترال فيو، C2 حنشوف الأودونتويد بروسيس والبودي والسباينس بروسيس. إيش مهم نعرف؟ إنه يكون كلها aligned. أوكي، هنا المسافة اللي هنا المفروض تكون نفسها. نشوف برضو الانفيريور articular surface
C1 وال superior articular surface لل C2. طيب هنا open mouth view. space اللي هنا كانت مختلفة، هنا أضيق من هنا، هذا يدلنا إنه في مشكلة في ال C1، ممكن dislocation، ممكن fracture. هنا كمان السبيس اوكي تمام، بس ايش في fracture في الأودونتويد بيس اللي هو type 2 أودونتويد fracture. type 1 حيكون في tip. type 3 حيروح lateral mass. this is type 1. type 3. طيب بالنسبة للثراسيك vertebra برضو حنشوفه anteriorly و laterally. thoracic vertebra ما حنشوف بس الvertebra، حنشوف كمان الريبس. الvertebra حنشوف البودي، حنشوف الديسك، حنشوف البيديكلز، حنشوف spinous process. الريبس حنشوفها هنا زي ما قلت. في نقطة انه في اللور ريبس ما حتكون كلها ظاهرة، لأنه الإندز تبعتها حتكون كارتليج mostly، فما حتبان في الإكس راي زي البون. يعني هنا بس بنشوف هذا البون، ما حتشوف الكارتليج. طيب هذا patient حصل له موتورسايكل accident، فجانا عملنا له anterior، يعني جاهم عملوا له anterior view للthoracic vertebra. شافوا fractured ribs. هنا fracture كمان، هنا كمان fracture. طيب هذا اللاترال view نفس الشيء، هنشوف البودي، هنشوف الانترفيرتبرال ديسك، هنشوف spinous process، هنشوف الريبس كمان. الalignment كمان مهم نشوفه. الalignment كذا حيكون normal، posterior normal، وال posterior spinous I guess. ممكن لحد هنا لأنه اللي فوق مو واضح. عموما اللمبر vertebra X-ray anterior. lumbar vertebra اللي حنشوف فيها حنشوفه في الثراسيك، بس ايش الفرق بينهم؟ انه في الثراسيك حنشوف الريبس، في اللمبر حنشوف الترانسفيرس بروسيس. كمان في نقطة انه الميتاستاسيس لما يحصل في الفرتبرا حنشوفه بداية الميتاستاسيس حيكون في البيديكلز، بس هنا عندنا صورة الميتاستاسيس حصل، وصل للبودي خلاص، وموجود في الإيليوم وموجود في الساكرم كمان، أو في الإليوساكرال جوينت. طيب اللمبر فيرتبرا lateral view same. حنشوف البودي، نشوف الديسك، هنا حيكون أوضح الديسكس. حنشوف الكريست of إيليوم، هنا حتكون in line with L4. lumbosacral interspace والساكرم كمان، والفورامينز الفورامينز كمان حنشوفها. again نتأكد انه ما في تضيق في الفورامينز. طيب الأوبليك فيو لللمبر فيرتبرا هنعمله عشان نشوف السكاتي دوغ. ايش هو السكاتي دوغ؟ هذا هو سكاتي دوغ. اوكي، سكاتي دوغ كل جزء منه بيمثل حاجة. يعني هنا عندنا الإير، حتكون البيديكل،
الهيد حيكون superior articular process والlegs حتكون frontal legs حتكون inferior articular process للvertebra نفسها. legs اللي من ورا اوكي سوري legs من ورا حتكون السباينس بروسيس، والترانسفيرس بروسيس حيكون اللي هو النوز. اوكي البارس انتر ارتيكولاريس اللي هو النك. فلما يجينا السكوتي دوغ مسكين بهدد راسه مقطوع، نعرف انه عنده مشكلة في البارس او فراكتشر. طيب بالنسبة للساكرال اكس راي هي ما فيها كلام كثير، بس حنشوف الساكرو إلياك جوينت، حنشوف الريليشن مع اللمبر فيرتبرا والهيب الهيب بونز والفيمر والهيب جوينت كمان. طيب الانجريز إما حتكون فليكشن أو extension. فنبدأ بالفليكشن injuries. أول حاجة الويدج فراكتشر. الويدج فراكتشر هو نتيجة compression على الفرتبرال بودي. فالفرتبرال بودي بيدخل في بعضه بيصير بهذا الشكل. لما نشوف القياس between anterior body surface والposterior body surface حيكون في اختلاف. الposterior حيكون أكبر لأنه هنا يعني هو دخل في بعض وحصل fracture زي ما هو واضح في الصورة اللي هنا. تاني حاجة tear drop fracture حيكون غالبا في cervical body في cervical body حيكون anterior inferior، يعني في الانتيريور surface وفي الانفيريور كمان. كيف شكله حيكون زي tear drop كده، وهذا باقي البودي. هنا كمان حيكون زي tear drop وهنا الباقي tear drop أو يعني مثلث. كمان عندنا clay shavelers fracture اللي هو avulsion of piece of spinous process. الافولجن يعني انه انسحب وتفكك. usually بيحصل في اللور cervical vertebra، بيكون بهذا الشكل، يعني spinous process اتفكك لجزئين. كمان عندنا dislocation atlanto-occipital أو atlanto-axial. الاتلانتو-occipital حنشوف dislocation ما بين C1 والسكال. طبعا الصورة هذه ما أعرف كيف صار هذا الشيء، بس يعني أتوقع حنشوفه أكثر يعني زي ما هو على اليسار. أوكي الأتلانتو أكسيال الديسلوكيشن بيصير between C1 و between الأدونتويد process، حيمشي anteriorly وكمان حيرتفع. فهنا النورمال، وهنا لما يحصل atlanto-axial dislocation. عندنا كمان bilateral facet dislocation
يعني هنا spinous process، هنا الفاسيتس. dislocation حصل في التو فاسيتس bilateral. فكيف بيطلع لي؟ واضح جدا لما نشوف الالاينمنت هيكون زي كده. طبعا حمشي مع اللور vertebra. وعندنا difference in fracture برضو flexion. الفراكتشر حيكون في الانتيرير وفي البوستيرير arches of C1 مع transverse ligament rupture. المسافة between الأودونتويد واللاترال ماس of C1 حتكون زايدة بشكل فظيع، يعني النورمال إنه يكون هنا تقريبا زي ما انتم شايفين، يعني double the distance. عندنا كمان الهانجمان fracture أو الرجل المشنوق fracture. يعني هو by name اللي بينشنقوا بيحصل لهم هذا الفراكتشر ليه؟ لأنه الويت كله حيجي في هذه المنطقة، فبيحصل فراكتشر هنا وحيكون شكله بهذا الشكل. السباينس بروسيس حينزل على تحت وحنشوف الفراكتشر هنا أصلا. غالبا حيكون في C2 أو C3، يعني ما نقول هانجمان فراكتشر في الثوراسيك أو في اللمبر، يعني هو حيكون في السيرفيكال، في الأبر سيرفيكال كمان. طيب عندنا آخر شيء chance fracture. chance fracture حنشوفه في الأكسيدنتس لما البيرسون حيكون مو أي accidents، كمان accidents والسيت بيلت. أوكي، accident يكون لابس سيت بيلت. سيت بيلت بيمسك بس بطنه، فلما بيحصل اكسيدنت جسمه بيتقدم لقدام بس اللور بارت حيبقى زي ما هو ممسوك بالبلت. فبيحصل فراكتشر في اللمبر فيرتبرا، بيكون شكلها زي كذا كأنه الفيرتبرا ورقة وانشقت. حيكون يعني فراكتشر على طول الفيرتبرا كلها. that's it. شكرا. أي إضافات احطوها بالكومنتس بليز، وبس خلاص.